السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي افالون 2013 ابغى اغير الترس حقها حق الدركسون هذا، عشان الدركسون لما يجي على عيون البس في الطريق يطلع صوت طقطقة. اول ما يحركوا زي كده في صوت طقطقة، طبعا الجوال ما نسمع الصوت. المهم بنفك الدركسون كامل ونغير الترس حقها. هذا رقم الترس حقها. طيب بعد ما فكينا الغطاء حق الديكور حق الدركسون اللي تحت الدركسون، بعد ما فكيناه باقي نفك المسامير رقم 12 هذه، مسمار 1 2 3 4، هذه 4 مسامير، وهذا الفيش حقها فيشين. طيب وهنا الضفيرة هذه الضفيرة حق الدركسون، حق شريحة الدركسون لازم نفكها، لها مسمارين رقم 8، واحد هنا وواحد هنا. نفك المسمارين دي نطلع الضفيرة ونطلع اسمه حق الدنقل، هذا حق القفل الدنقل نطلعه، ونفك الدراع العمود حق الصليب هذا اللي تحت، مسمار 12 هنا اهو، هذا مسمار 12. فك اسمه الدراع حق الدركسون ونطلع الدركسون. الحمد لله طلعت الدركسون، طلعته كامل. الحين بعد ما طلعته حليت المسامير الثلاثة دي مقاس 12، ونقول بسم الله. هذا الترس حقها الجديد. الترس مكسر من جوا، الترس انكسر. الاخضر حقها هذا اللي تلاحظوه هنا، دقيقة، الاخضر حقها هذا انكسر. فدحين بنغير الترس هذا ان شاء الله بيزبط معنا. نظفت المكان بالهواء، نفخته هواء. هذا الجديد. شوف الفرق بين الجديد والقديم. القديم الاخضر حقه هذا البلاستيك الخضر حقه مكسورة، والجديد ما شاء الله كامله. هذا صغير ما ينخرب، هذا لسه عليه، لسه عليه. خلاص كده الحمد لله خلصت. انا نطبق الدركسون.